صباح الخير خيوتي خواتاتي، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. جيتكم بهذا الفيديو. كانت 8 تاع الصباح هنا انا ودعاء، نهار الحد خرجنا شويه. كما تعرفوا انا من عشاق الطبيعه، نحب يعني نشم شويه هوا، نبدل الطاقه تاعي. وحبيت نحكي شويه في واحد النصائح بحكم انا عشت يعني لمده سنوات ماشي قليله في الغربه، من تركيا لليونان. يعني إذا أنت خويا أختي حابين تهاجروا من البلاد، ولا إذا كنتم مهاجرين، نتمنى تكملوا معايا الفيديو هذه، بالك تكون فيها نصائح مفيدة لكم. خاوتي خواتاتي، أول حاجة يعني المهمة للمهاجر إذا كان سواء في أوروبا ولا كان جاي من البلاد، إنه ما يجيش هكاك، ما يجيش بلا والو. أضعف الإيمان يجيب معاه ميتي. عندك خيارات، يعني قبل ما تجي حسن روحك، جيب معك دبلوم تاع بلومبي، بانتر، ماسون، نجار، اي حاجه. اختي تقدري ديري حلاقه، تقدري ديري كيما نقولوا تجميل، تقدري ديري حلويات تقليديه، اي دبلوم تقدري تجيبيه معاك. المهم ما تجيوش هكاك. ما عندكش حرفه وما قدرتيش دير دبلوم، وكنتوا من الناس يعني اللي قرات، تقدروا تجيو معاكم لغه فرنسي انجلي. كاين الناس اللي قاريه تراديكسيون، كاين الناس معاها لغات. اللغه مهمه خاوتي في البلاد. الغربه لازمها ميتي ولا لغه. ما نقولكمش لازمها دراهم. كاين ناس هنا جات بدراهمهم وكملوا دراهم وقعدوا هكاك، وعليه باسكو الفون ما عندوش، ما الاصل ما عندوش، الاساس ما عنده لا مسكين ميتي لا والو، يقعد يدور كل مره خدام في بلاصه، واليوم في المارشيه وغدوه منا وغدوه من. لا، هذه نصيحه الاولى. النصيحه الثانيه، كي تكون جاي للغربه، احفظ اللغه تاع البلاد اللي راك جايها. حتقولي لي بالك صعيبه، تقولي لي بالك ناس بلا لغه عاشت، اني معاكم. تعيشوا بلا لغه نورمال، الرزق تاع ربي سبحانه، ماشي تاعي انا ولا تاع العبد. ولكن كي تكون باللغه، كي تحسن روحك باللغه، صدقوني راح تستفادوا، سواء مع اولاد البلاد يعاونوكم، ويعني وزيد حاجه الاخرى انك راح تندمج في المجتمع. وكاين ناس خاوتي بلا وراقي وكي راهم يعرفوا اللغه تاع هذيك البلاد، صدقوني تعرفوا على ناس وداروا اوراقهم. قلنا اللغه مهمه. الحاجه الاخرى انك تجيب معاك باسبور تاع الجزائر. مهم الباسبور تاع الجزائر ولا الباسبور تاع اي بلاد كنتي فيها. بلا باسبور ما راحش تقدر لا تخدم ولا تتزوج ولا تدير اي حاجه بلا باسبور. وزيد ولاو دركا واش يديروا في اليونان، ولاو كيفاش نقولوا، تروح تقدم لجوء في اليونان يقولك اعطيني المستندات تاعك الاصليه. داروا هذه العفسه على خاطر كاينه ناس ياسر تطيح لهم بالفونو، يعطوهم اسم غلط ما يعرفوش هم من مين. كاين ناس جزائريين يروحوا يقولوا لهم بلا ما يخموا احنا سوريين احنا عراقيين، باش يعطيهم القبول هذاك تاع اللجوء. ايا شرطوا درك الباسبور. الباسبور وثم الباسبور وثم الباسبور، جيبوه معاكم ولا خبيوه. اللي ما عندوش كيفاه يجيبوا جا حراق، يبعثوا الكاش بلاد عند خوه عند اخته، على خاطر الباسبور الجزائري ممنوع ما يتبعتش للجزائر، ومكتوب في الصفحه الاولى ممنوع ارساله عبر البريد. اللي ما عندوش باسبور يقدر يخدمه في القنصليه تاع العام. انا خدمت باسبوري في اليونان، قنصل انسان ما شاء الله متعاون. بالنسبه للبلدان الاخرى والله ما عندي فكره اذا يخدموا لكم باسبور ولا ما يخدموا لكمش. وخدمتو خاوتي بلا الاقامه، ما طلب عليا والو، على خاطر ما قبلش الاقامه تاع اللجوء. شغل اللي خدمهولك شغل انا حراقه، ما داش عليا الاقامه اليونانيه. انسان ما شاء الله. الناس اللي في اليونان انا ننصحكم تروحوا للقنصليه وراح يخرج لكم الباسبور. النصيحه الاخرى خاوتي، انكم تبعدوا على الناس السلبيه. من هم الناس السلبيين؟ هم الناس المحبطين، هذوك الناس اللي ديما يطيح لك المورال، يقول لك اوروبا ما بقى فيها والو، اوروبا ما بقاش فيها ما يدار. لا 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 لا، اوروبا مازال فيها، ولكن حسب انت وش حاب من اوروبا. حسب انت وش حاب. الا حبيتي انت توصل راك توصل، ما حبيتيش انت توصل اوروبا مش راح تجي وتعطيك شكاره تاع دراهم وتقول لك هيك. لا، تتعب تلقى، كيما يقولوا كيفاش يقولوا تزرع تحصد. هذه حسب انت البذره تاعك وش حطيتي. والنصيحه الاخرى
ما تركزوش على الدراهم، يرحم والديكم كي تدخلوا لاوروبا ما تركزوش على الدراهم. كاين ناس هنا تجيك شغل بالعنف ديريكت، حاب يلم، حاب دراهم، حاب يشري، حاب يبني. لا، على خاطر في الاولى صعيبه شويه. كاين ناس ما لقيتش حتى وين تسكن. خلينا نحكيو بصراحه، الغربه في الاول صعيبه. الا ركزتي على الدراهم راني متاكده واش راني نهضر، مش راح تجيبهم بالحلال، راح تولي تتحتم عليك تروح تحوس على طرق غير شرعيه تجيب بها هذو الدراهم. ولا رحتي لطرق غير شرعيه تاكد وكون متاكد انه راح تدخل في هذاك المالوسي كيما نقولوا هنا، تغرق ما تعرفش تدخل منه. ما تركزوش على الدراهم. قلنا شوفوا كيف تجيبوا معاكم لغه ولا ميتي، جيب معاك الباسبور، تعلم اللغه تاع هذيك البلاد واندمجوا في المجتمع. هاك في فرنسا حاول كيفاش تخالط القور. خلينا من العرب انا حياتنا كامله وحنا معاهم في الجزائر في تونس. معليش العرب حاشا أمة سيدنا محمد، اوكي امشي معاهم، بس خالطوا القور تستفاد منه. هذا معلومه، هذا ورقه. انا واحده من الناس في اليونان كيفاه جبت الدار وكريت الدار هذه، ماشي العرب. انا كون رحت كريت الدار من عند واحد سمسار راح يقول لي 500 اورو. خالط العرب، نشفع عليها وحده يونانيه تحكي بالفرنسي، تعرفت عليها بشويه. المره الاولى ما شغل ما داتهاش فيا، قالت لي ما دوك نشوف لك الكرا، شافت لي في واحد البلاصه بعيده. بعد قلت لها انا ما نقدرش نسكن بعيد، عندي طفله صغيره وهكا، وعندي الدوسي تاعي في اثينا. بقات تشوف معايا اسكو انا انسانه نستاهل الثقه ولا لا. صدقوني من بعد عرفتني ديريكت بخوها، عنده دار روعه ما شاء الله جديده، واحد ما سكن فيها يا خالتي. انا سكنت فيها الاولى هذيك الدار. وعليه؟ باسكو انا ما رحتش عند العرب، خلطت اليونانيين. القور كي الى نصحك القاوري راح تعيش يعني آليس، حتى تكون حراك، حتى تكون ما على باليش صيفتك. عاشروا القور راح تربحوا. النصيحه الاخرى هذه راح تستغربوا شويه، بالك كاين ناس تلومني، بس انا نقول لكم سمحوا لي خاوتي، اذا قضيتي حاجتك في الغربه اقضيها في السر والكتمان. اقضوا حوائجكم في السر والكتمان. كاين ناس ياسر للاسف في الاغلبيه من الناس ما همش تاع خير. وما انا ننصح فيكم من قلبي، يعني الحوايج اللي شفتها ليكم بعد انتم كيفاش تحبوا. حاب تدير حاجه ديرها بينك وبين روحك، ما تقول لي لا عندي صحيبي، لا تقول لي عندي هذا، لا تقول لي عندي هذا. يا كاين ناس جات للغربه يعيط لصحيبه ويقول له صحيبي يعني جاي، يطفي عليه التليفون، قسما بالله يطفي عليه التليفون. كاين خاوه ديباناو خاوتهم يوم يومين شهر شهرين، من بعد وش يدير له؟ يبدا يا اما يشنف عليه، يا اما يدير له كاش قالب يقول له اني رايح نبدل الدار ويصرات لي مشكل مع مرتي، ولا يليك يديه ديريكت. عاولوا على رواحكم خاوتي، عاولوا على رواحكم، حاولوا تاسوا رواحكم، ما تعاولوا على حتى واحد. ما تقولش اني رايح اني عندي فلان يستنى فيا، انا اني رايح البلاد هذيك، لا. باسكو راكم حاطط شوكاو، وحنا كي والشوك يجيك من اقرب الناس مش كيما يجيك من ابعد الناس. الحاجه الاخرى كي تكون جاي للغربه توقعوا كلش باش ما تجيك حاجه نورمال. قال انا رايح وكيما نقولوا مش تتوقع الشر، لا، يعني خليك كابابل، قول باللي اي حاجه عادي، طيحه ونوضه حتى تنوضوا. راني ننصح فيكم خاوتي من الحوايج اللي شفتها انا. ماناش نحكيو احنا على اليونان بصفه خاصه ولا على الترك، هذه ما على باليش وين كنت تكون، في فرنسا، في بريطانيا، في اسبانيا، في بلدان الشنغن، اي بلاد كنتي ان شاء الله تاخذوا بهذه النصائح. النصيحه الاخرى اللي حبيت ننصحكم بها انكم كيفاش نقول، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، في الغربه لازم كي تكون جاي للبلاد هذيك تعرف هذيك البلاد عواه قايمه. انا نقولوا رايحه لفرنسا ندرس كيما نقولوا فرنسا كيفاش راح تقدر تنفعني، يعني راح تقدر تفيدني، راح نقدر نكمل فيها، ما نقدرش نكمل، يعني شويه راح تكون فيها استفاده. لانه الكثير من الناس نعطيكم مثال، انا يسالوني يقولوا لي واش راكي قاعده ديري في اليونان، انا راح نجاوبكم خلال الفيديو هذا. خاوتي بالك انتم اليونان تبان لكم بلد ضعيفه اقتصاديا ما ساعدتكمش، هي ما ننكروش انه انا ما نخدمش وبلد ضعيفه وعندي شغل شويه تاع نقول الحمد لله يا ربي المساعدات تاع البلديه اللي تقدمها لي بما انه انا لاجئه.
ولكن بالك انا اليونان يعني الحمد لله على الرغم من الاقتصاد تاعها بس عشت فيها. بالك اليونان انت ما تساعدكش، بالك لانه كاين ناس طموحاتها كبيره وكلنا طموحاتنا كبيره بصح ما نزربوش. انا راني صابره، راح نجاوبكم، اني صابره في اليونان خاوتي، راني 6 سنين نصبر نبدل ورقية من إقامة لاجئ إلى الإقامة العادية، من ثم نقدر نسافر. أنا لو نسافر بإقامة لاجئ ما عندي حتى قيمة في بلدان الشنغن، ما نقدر نخدم، ما نقدر نبدل ورقية، ما نقدر ندير أي حاجة. عندي 3 شهور سياحة في أي بلد أوروبي ونعاود نرجع لليونان. مالا في الآخر راح نكمل حياتي في اليونان. الصبر خاوتي، الصبر. أوروبا مشي بين ليلة ونهار راح تطلع لك الايام. الصبر، وقلنا نصبروا. بلاد تنفع ولا بلاد ما تنفعش، كما نقولوا انا ما تنفعنيش انت تنفعك، انت تنفعك انا ما تنفعنيش. ما نسمعوش لهضره الناس، ما نكونوش كما القافله هذيك اللي تتبع وفرات. فهمتوا خاوتي؟ هذه من ضمن الحوايج اللي حبيت ننصحكم بهم. ان شاء الله اي واحد عنده طموح يكمل به. والنصيحة الأخرى بالنسبة للناس اللي حابة تجي من البلاد، ناس ياسر يقولوا لي كيفاه جيتي أختي. خاوتي إلا حابة تجي لأوروبا ماشي لازم كيما جيت أنا تجي انت. على بالكم كيفاه تقدروا تجيوا لأوروبا؟ تقدروا تجيوا لأوروبا إذا أنت كنتي حاب تجي راك تجي بأي طريقة، سواء طريقة شرعية سواء تجي حراق. حاولوا تبحثوا، حاولوا تجربوا. نورمال ندفع فيزا، ما عطاونيش فيزا ندفع كيما نقولوا فيزا تاع مالطا راهي جزيره صغيره ويمدوا. ندفع كيما نقولوا ما نديرش فيزا شنغن، ندير فيزا عاديه. فيزا عاديه كيما نقولوا يقولوا مش راح يهرب. ندير فيزا توريستيك، ندير طالب، ندير دوسي، نشوف عالطرق، نشوف اي حاجه. نسعى خاوتي، نسعى للحلم تاعي. ما نقولش انا حاب نجي لاوروبا ونقعد مربع اليدين. الفرخ في السماء وربي يقول لكم كتب له رزقه وتلقاه يسعى هكا خاوتي. المهم ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم في الفيديو هذا. ربي يعطيكم ما تتمناو، ربي يسهل لكم. شكر خاص للناس اللي دعمتني. على بالي قليل اللي راح يكمل معايا الفيديو، قليل اللي راح يسمع الكلام هذا، ولكن ماشي مشكل.